السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الأخوات والإخوان، صباح الخير، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. جيت الأخوات، الناس اللي تدخلوا معنا جدادين، جيت نشرح لهم طريقة استعمال المكملات الغذائية اللي كنشربوها إن شاء الله. الأخوات، كاين ناس كيسولوني كيفاش الطريقة وكذا، وكاين اللي كيدخلوا الهضرة في راسو دغيا وكاين لا. حضرت انا هذا الشيء ليلي، عاد فكرت قلت علاش لا ما نعملش مع الاخوات والاخوان الطريقة ديالي اللي كنعمل المكملات. ماشي ضروري الاخوات يكون عندكم هذا الشيء كامل باش تبداو المكملات. انا عندي هذا الشيء كامل، يعني انا اللي باغية نشرب هذه المكملات كاملين. مع العلم عندي كنشرب الميلينا lion، عرف الاسد، كنشرب ال cordyceps، كنشرب سبيرولينا. هادو ال cordyceps كنعملو في هذا الكاس مع الماء، زائد cucharada من هذا، زائد cucharada من المورينزي، زائد cucharada من vinagre de arroz، vale. انتم تقدروا تكون عندكم علب مورينزي، عاد تعملوه في الكاس ديال الماء، cucharada في كاس ديال الماء، عاد تعملوا البودرات اللي عندكم. ماشي ضروري عاد تكون عندك هاد البودره اللي عندي انا. انا عندي دابا البودره ديال ال cordyceps، تينا عاد تكون عندك الفطر الريشي او لا يعني شي بودره اخرى. المهم عاد تخلطها هنايا في هذا الكاس، ومن بعد كتشرب هاد الباستيات هادو. انا هنا الباستيات شنو عندي؟ شنو الباستيات انا عندي هنايا؟ عندي 12 ديال سبيرولينا، وعندي 6 ديال ميلينا lion. صافي، ها هما عندي 5 اليوم هاد ميلينا lion و12 ديال 12 د هذا سبيرولينا، vale. هنا في القهوة ديالي شنو عدلت؟ القهوة ديالي عملت الماء سبق لي غليتهم، يعني كان عندي مغلين من الليل، من البارح. كنكبو نعمل في هذا الكاس، عملت نص شاسيه solo، كبيت هنايا ال cantidad د الماء، ضفت من هاد الزيت جوج د الكوتشرات ديال زيت الكوك. صافي، لان هذا على حساب تنقيص الوزن، على حساب اللي كيولف هذه القهوة بهذا الزيت هذا، ما كيقطعاش. المهم الاخوات، عندنا هنايا هادو هما المكملات كيفاش كناخذو، كل واحد واش اللي غياخذ. ما يمكنش انت تاخذ، يعني ماشي ضروري يكون عندك هذا الشيء كامل، ولكن انا وريت لك الطريقة. ملي يجيبوا يعطيكم يعني مكملات كبسولات وعندك كبسولات وعندك polvo، في ديك الكاس كتعمل الماء، من بعد كتضيف المورينزي، من بعد كتضيف مثلا الفطر الريشي ولا ال cordyceps في هذا الكاس هذا، وتخلط وتشرب بهذا الكاس. كتشرب هادو اللي هما كبسولات اولا كبسولات ولا باستيات، ومن بعد كتعاود تشرب كاس د الماء، لان هاد المكملات كيحتاجوا الماء الاخوات باش كيعملوا مفعول مزيان. هنايا القهوة ديالنا اللي عندنا بالزيت الكوكا الاخوات، القهوة السوداء على حساب التخصيص. المهم الاخوات، كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو ان شاء الله. ما تنساوش بحركات explore ومنظر وبارطاجيوه مع صحاباتكم، مع اخوانكم.